بالله كان انا تستفزني كستورياتك اللي بدو فيها برشا عباد يبوس في بعضهم، ويا حبيبتي ومحلاك ومحلا زينك ودم، يا ربي محلا زينة، يا ربي محلاها تهب، يا ربي طلعت في الدنيا ازين متصير تقتل تهب. اللي اكثر ستوريات هذيك كي تعرضني تكسر لي كرايمي، والثعلب اللي تبدا تحكي هكاك ديما نحس هذيك اكثر انسانه منافقه واكثر انسانه تسب فيك في التركينه، معناها قبل ما تبوسك. راني توا نتفرج في ستوريات، صدقني ثلاثة ستوريات ورا بعضهم، احلى زينها تقتل تقتل، يا ربي راهي تهبل، يا ربي يا ربي يا ربي فرحت ياسر اللي ريتها يا رب، وهي ضربته فيها سبات 47 مش 43. يطلبوا اللطفي. صحيح انا عملت همه اليوم وما حبيتش نخرج وحبيت نرتاح، قمت نعمل في gros ménage، قمت نكمل، قلت برج وليا انا ماني في عوض ماني مبطوح، خلينا نكمل كل شيء اليوم باش ايامات العيد معناها نتفضى لكم.